إخوان والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إبليس الشيطان الرجيم كيبقى شادك بحال هكا، فين ما كتبغي دير شي حاجة كيبقى يوسوس لك. بغيتي تنوض تصلي في الصباح يقول لك لا البرد، شو دابا انت مغطي ومرتاح سخون، اش خاص نوضك للصلاة؟ ناس وقت ما فقتي وصلي. كتبغي تقرا القران ما يخليكش، يقول لك انت كلك ذنوب ومعاصي وبغيت تهز القران. كتبغي تتوب يقول لك لا لا لا، انت كاع اللي درتي وباغي تتوب الله لن يغفر لك. بحال هكا ابليس يوسوس لك، فين ما تبغي دير شي عمل صالح يبقى يوسوس لك، ما يخلي يبقى شادك. انت كتعطيك تقاوم، انت باغي تحل هذيك العقدة، كتبغي تحيد البلية يقول لك لا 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 ما تقدرش، صعيب عليك. عرفتي كيبقى يدير لك الوساوس انك الا حيدتي البلية غتعصب وغتبدا ترعد وغتبدا كذا وغتولي جابت صداع. والله ما شوف، من الاحسن بقى مبلي باش تبقى مكالمي ومرتاح. هكذا تبقى هادئ ومرتاح. هكذا ابليس يوسوس. تبغي دير الخير تصدق يقول لك لا لا لا، هذوك المساكين شو هذوك داكشي اللي عند هذوك كاع ما عندك انت، هذوك راه عندهم الفيلات وعندهم العمارات وعندهم السيارات، اش فين ما تبغي تعطي لشي مسكين يجي يوسوس لك لا لا، وعندك راه يتقادوا لك فلوس، راه شي هذاك الشيء اللي غتعطيه واحد النهار غتحتاجو. الشيطان يعدكم الفقر. هكذا ابليس فين ما تبغي دير شي عمل ديال الخير كيجي كيبقى يوسوس لك، لا يتركك. علاش غادي يخليك؟ هو شغله الشاغل هو انت، وانت ما حدك في الحياة وانت معاه في صراع. فين ما كتبغي دير شي حاجة، تبغي تصلي في المسجد يقولك بعيد الحال، وكوا تمشي تما وكتي كيبقى يتقل لك النفس ديالك، خليك صليها في الدار احسن لك. كتبغي دير اي حاجة يقولك لا لا، اي حاجة ديال الخير كتبغي ديرها كيحاول ما امكن يمنعك منها. وملي كتبغي دير شي حاجة خايبة او شي حاجة ديال الشر كيزيدك وكيدفعك وكيوسوس لك وكيزين لك داكشي، يزين لك. مثلا كتبدا تفكر يوم القيامة والاخرة وكتبغي تتوب، لا لا داكشي راه ما كاينش، داكشي راه خرافه. شو الدنيا شحال زوينة، شوف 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 شو الطبيعة، شوف الحياة، شوف تمتع، شوف الناس كي كتمتع، شوف الناس كي هادي، اش من اخره ما كاينش. داكشي كيبقى يوسوس لك، كيبغي يطيحك في الياس. كتبغي تتوب وترجع يقولك لا لا انت شوف انت ميؤوس منك، انت عرفتي شحال ديال الذنوب، انت ما كاينش شي ذنب ما درتيش وباغي تتوب. ومن يحجب عنك باب التوبة؟ الله عز وجل هو التواب الرحيم، لكن الا بقيتي كتسمع له الوساوس ديالو سيثبطك، ما غيخليكش دير والو، غادي يخليك تفقد الامل ويصيبك بالياس. وهذا هو المبتغى ديالو، انك صافي تيأس من رحمه الله عز وجل. فين ما كتبغي دير شي حاجة كيجي كيبقى شادك فحالك، عرفتي مزير، كتحس براسك باغي تحل هذيك العقدة ديالو، ولكن كتحس براسك لا تستطيع، ولكن لا تستسلم. خاصك تبقى مقاوم، وخاصك تبقى يعني ما في صراع حتى تفك منه. واخا تفك منه غيعاود عاوتاني يجيك، ولكن تبقى ديما معاه في صراع، لانك الا استسلمتي لابليس لعنه الله صافي مشيتي. داكشي اللي باغي هو باغيك تستسلم. تخيل كتكون نتايا مثلا باغي تصالح مع الصديق ديالك الصالح، ولا كيقول لا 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 علاش تهضر معاه، هو الاول خاصو يجي يهضر معاك. ولا مثلا بغيتي دير صله رحم يقول لك لا لا، كتمشي عندهم كيبقاو يطلعوا ويهبطوا فوق وما حاملينكش، وهذاك النهار سبوك وشتموك وقالوا لك ما تجيش وتمشي عندهم. فين ما تبغي دير شي حاجة، تبغي دير صله الرحم يحبسك، تبغي تصدق يخوفك بالفقر، تبغي تمشي تصلي يقولك صلي غير في الدار وماشي مشكل، تبغي تنوض في الصباح يقولك البرد وانت دابا مغطي سخون، اي حاجة. تبغي تفكر يوم الاخرة ويوم القيامة وهو يقول لك داكشي ما كاينش، داكشي راه خرافات ما كاينش. يبقى يشككك، يبقى يدخل لك الوساوس، ويبقى يشكك فيك، يدخل لك الشك. اي حاجة تقراها الشك. قريتي شي حديث في علم الغيب يقول لك هادشي ما كاينش. قالوا لك مثلا راه يوم القيامة الله عز وجل غادي يكلم كل واحد ليس بينه وبينه ترجمان ولا احد، يقول لك هادشي ما كاينش، هادشي لا. هو يوسوس لك، يخليك تبقى تدخل في واحد المتاهات، وبدا يقول لك مثلا واش كاينه شي حاجة خالدين فيها، ما يمكنش خالدين فيها، وفين كاين هاد الجنة وفين كاين هاد النار. يبقى يوسوس لك، تتفقد الامل وتقول صافي راه ما كاينش، ان هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا، صافي غنبقاو حنا في هاد الحياة. هكذا ابليس كيبقى يوسوس لك، يبقى يدخل لك، يبقى يشكك فيك حتى تيأس. كما ان بعض الصحابة رضي الله عنهم جاءوا الى النبي صلى الله عليه وسلم قالوا يا رسول الله ان احدنا لا يجد في نفسه ما يتعاظم أن يحدث به. قال: أو قد وجدتموه؟ قالوا: نعم. قال: ذاك محض الإيمان. وفي رواية: الحمد لله الذي رد كيده إلى الوسوسة. صافي، ما لقى، ما عندوش هو شي سلطان عليك ولا شي حجة، هو عنده. فلذلك قال الله عز وجل: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. ما عندوش شي سلطان عليك، عنده غير الوسواس. الوسواس يبقى يوسوس لك وبقى غادي معاك بشوية بشويه. ولا تتبعوا خطوات الشيطان، بقى غادي معاك بشوية بشويه.